يسعد مساكم احبتي. اليوم غدانا اكله طيبة كثير كثير، شرحات اللحمة مع البصل والبازيلا. البازاليا فورت عليها وحمصتها شوي بالسمنه، قليت البصل، قليت البصل بالسمنه طبعا، وشرحات الدجاج قطع مكبرتها صغيرة، ما حطيت لها غير ملح وفلفل. شايفين كيف؟ هي فيك تعمليها بالفول، هي اصولها على الفول، شرحات الفول، لكن انا هالمرة عملتها شرحات البزاليا. بزاليا. شايفين كيف؟ هلا طبقها للاكله، خلصت لانه ما شاء الله. حط البصل اول، بحط اول مرحلة البصل، شايفين البصل، وهلا اللحمة، شرحات اللحمة حطيت لها معلقه سكر لتكرمل، كثير كثير طعمتها شو بدي اقول لكم، خيال خيال. هلا بحط شرحات اللحمة على البصل والبازلاء، والبازلاء، بازاليا بازلاء اللي بدك اياه، شو بلهجتكم بتقولوها قولوها، نحن قلنا بازاليا. شايفين هذا الطبق صار جاهز، شرحات مع بدل الفلافل، بدل الفول البازلاء، البازاليا. هلا برفق لكم مع الفيديو ان شاء الله طريقه التحضير. هلا بدي احطه بالفرن. الى اللقاء يا اصدقاء.